So hello everyone and welcome. مرحبا بكم معنا في هذه الورشه الجديده ديال ورشات دار ميكرز. دار ميكرز اللي هو واحد البرنامج مجاني كيدار بشراكه ما بين جمعيه لوب فور ساينس اند تكنولوجي وما بين دار امريكا، واللي الهدف ديالو هو يساعد الشباب على اكتساب المهارات الرقميه الضروريه اللي كنحتاجوها كاملين في القرن ال21. دونك مرحبا بكم معنا في هذه الورشه الجديده. في هذه الورشه غادي نحاولوا نديروا اول بروجيكت ديالنا ببايثون. دونك غيكون عندنا لوبجيكتيف اللي غادي نوصلوا له في الاخر ديال هذه الحصه، هو اننا نديروا واحد البروجي اللي غيكون عباره على واحد الكالكولاتريس بربعه ديال لي زوبيراتور، ولكن في الانترفاس، يعني ماشي غتكون غتبان لينا غير في لا كونسول، مي غادي تكون على شكل انترفاس. دونك في هذه الورشه غادي نحاول نعطيكم بعض الاساسيات اللي منهم تقدروا نتوما تكملوا في التعلم ديال الحوايج جداد. دونك غادي نبداو. اول حاجه غادي نبداو بها هذه الورشه ديالنا قبل ما ندوزو المشروع اللي نخدموا عليه، هما functions. دونك ملي كنهضروا على functions in programming، شكون يقدر يقول لي ولا شكون عنده ديجا شي فكره اشنا هي فونكسيون ولا فانكشن في لا بروغراماسيون؟ اللي عنده شي فكره يقدر يشاركها معنا. وي C'est comme un module, je pense. C'est comme un module qu'on peut prendre ou le mettre dans n'importe quel endroit le programme en lui donnant en fait un argument, je pense. Ou du coup, ça permet d'optimiser le programme. C'est-à-dire on fait appel à cette fonction dans des endroits en fait différents du programme pour optimiser notre programme. Donc الهدف من الفانكشن كيكون هو l'optimisation ديال البروغرام. دونك سلمى عندها واحد لا ريبونس كتقول instead of writing constructions every time we will write it one time then call it every time we need it. دونك هذا التعريف اللي عطاتنا سلمى، ميرسي بوكو سميره يا سلمى، هذا التعريف اللي عطاونا كيكمل بعضياته، حيت اون فونكسيون هي واحد الحاجه اللي كيف ما قال سلمى عوض ما نبقاو الا كنا كنحتاجوا شي بارتي من الكود نعاودوها بزاف المرات، عوض ما نبقاو كل مره نكتبوا هذيك لا بارتي كامله، كنديروها وسط واحد لا فونكسيون وكنوليو فاش نحتاجوا نخدموا بها كنعيطوا غير على لا فونكسيون و سا مارش. وحتى كيف ما قالت سميره، سي هادشي كيخلينا نوبتيميزيو الكود ديالنا باش ما يبقاش كيبان كبير بزاف، دونك كيولي كيبان اوبتيميزي، كيبان كيتقرا فاسيلمون. حتى الا كانوا عندنا شي مشاكل في الكود ديالنا كنقدروا ديريكتومون نشوفوهم بسهوله اكثر. دونك هذه هي الديفينيسيون ديال لي فونكسيون. دونك كيف ما قلنا هي كتقال سب بروغرام ولا سو بروغرام، حيت هي كيكون بروغرام وسط من بروغرام. وكيف ما قلنا كتخلينا ما نعاودوش الكود بزاف د المرات. شكون يقدر يقول لي مثلا ما نهضروش بروغرامين، نهضروا في اور everyday لايف، شي اكزامبل ديال شي حاجه تقدر تولي نعتبروها فونكسيون، شي حاجه كنديروها ماشي في بروغراماسيون، شي حاجه في شكون عنده شي مثال؟ اي فكره كيف ما كانت.
انا نقدر نعطيكم واحد المثال. مثلا فاش كنكونوا كنلبسوا الصباط ديالنا ولا شي حاجه وكنبغيو نحزموا السير ديالو، اول مره كنتعلموا هاد الحاجه شنو كنديروا؟ خصنا نتعلموا كيفاش نشدوه في الاول وكيفاش نلاقيوه وكيفاش. دونك كاين واحد لي زيتاب. من بعد شنو كيوقع؟ كيولي بحال اوتوماتيكمون دماغنا فاش كنلبسوا بحال كيعيط على هذيك لا فونكسيون ديال غادي نحزم السير. دونك انا ما كنفكرش تقريبا، ما عادش نتبع هذوك المراحل، خاصني ندير هذه وندير هذه وندير هذه. بحال اون فوا قلت لدماغي خدم هذيك لا فونكسيون كيحزم السير بوحديتو. دونك لي فونكسيون كيخدموا بهذه الطريقه. كيفاش نقدروا نكريو واحد لا فونكسيون؟ دونك في بيتون الا بغينا ديكلاريو واحد لا فونكسيون كنخدموا واحد الكي وورد سميتو def وكنعطيو لو نون د لا فونكسيون ديالنا وكنديروا لي بارونتيز اللي وسط منهم كيقدروا يكونوا دي بارامتر ويقدروا ما يكونوش، وغادي نشوفوهم بلي ديتاي. دونك def هو الكي وورد وكنعطيو لو نون ديال لا فونكسيون كيف ما بغينا. دونك اول حاجه غنطلب منكم هي نصيفط لكم هذا لو لين هنا فين غادي نقدروا نجربوا ونتيستيو لي كود ديالنا. دونك انا نصيفطو لكم دابا في لا ديسكوسيون. دونك دخلوا له باش تقدروا تجربوا معايا لي زيكزامبل وتقدروا ديروا معايا لي زيكزارسيس اللي غادي نحاولوا نديروهم مجموعين. دونك اول حاجه غادي نشوفوا هي لي تايبس اوف فانكشنز. عندنا جوج ديال الانواع ديال لي فونكسيون. عندنا functions with parameters اللي كنعطيو يعني دوك لي بارونتيز ما كنخليوهمش خاويين، خصنا نحطو فيهم لي بارامتر ياك. دونك هنا في هذا المثال شنو درنا؟ غادي نديكلاري واحد لا فونكسيون ديالي سميتها my function and عطيتها دو بارامتر a and b داكوغ. ابري درت هنا y égale a plus b ودرت return y. هنا شنو درت؟ دابا هاد لا فونكسيون شكون يقدر يقول لي شنو كدير؟ شكون يقدر يقول لي هاد لا فونكسيون شنو كدير ولا شنو فهم من هاد؟ وي Alors, je, وي alors en fait, je pense que هذه كدير la somme. En fait, عندها des entrées. هاد les entrées ce sont des variables a et b. وتنقول لها en fait peu importe هاد les entrées اللي غادا نعطيوك tu dois nous retourner en fait comme valeur de sortie la somme ديالهم بجوج اللي حنايا هنا منومينها y. اكزاكتومون. دونك هذا هو الجواب. حتى سلمى قالت لنا في الشات اللي غادي دير لا سوم. دونك هادشي اللي قلتي دابا هو بالضبط اللي كدير. غادي يكون عندنا جوج ديال لي زونطري اللي غادي تاخذهم فاش غادي نعيطوا عليها وغادي تعطينا كوم سورتي لو ريزولتا. دونك هنا الا شفنا عندنا ابري ما ديكلارينا لا فونكسيون الا سوبوزون جيت انا حبست غير حد لا لين 3 وما درتش لا لين 4 و 5 و 6 هاد لي لين الاخرين ثلاثه الاخرين ما درتهمش، واش البروغرام ديالي يدير شي حاجه؟ الا حبست غير حد لا لين 3 واش البروغرام ديالي يدير شي حاجه؟ يس اور نو؟ الا بغيتو تجربوا تقدروا تجربوا اجيو نجربوا ان نكتبوا غير لا فونكسيون، نكتبوا حد لا لين 3 ونديروا ران البروغرام ديالنا ونشوفوا واش غادي يعطينا شي نتيجه ولا لا. عندي ديجا واحد لا ريبونس كتقول نو. علاش؟ شكون يقدر يقول لي علاش لا؟ علاش ما غاديش؟ انس كيقول لنا باللي اون دوا ديفينير لي بارامتر اون بروميير. وي خاصنا حيت دابا هنا اصلا في هاد لا فونكسيون، هاد لا فونكسيون محتاجه لي بارامتر، يعني اول حاجه خاصها هي نعطيوها لي بارامتر ديالها. ودوك لي بارامتر شكون غيعطيهم ليها؟ هو ليوتيليزاتور، يعني حنا فاش غادي نخدموا لو بروغرام خاصنا نعطيوها لي بارامتر ديالها وهذيك الساعه كتقدر تخدم. واحد الحاجه اخرى ان اصلا هاد لا فونكسيون سوبوزون انا درت y ايغال 1 بلس 2 ودرت ريتيرن y. دونك انا مثلا هنا انا عطيتها لي بارامتر باغ ديفو من الاول، واخا هكاك معليش فاش غنديروا ران البروغرام ديالنا ما غاديش يخدم. علاش؟ تو سامبلومون حيت ما افيشيناش، حيت ما قلناش لي افيشي، دونك ما خدمناش لا فونكسيون print. دونك
جو بونس كو شفتوا لا فيديو ديال الوركشوب ديال بايثون فور بيجينرز الاول. دونك تما كنا هضرنا على واحد لي فونكسيون بري ديفيني في بايثون، حيت هادو كيف ما هاد لي فونكسيون اللي كنشوفوا دابا هما لي فونكسيون اللي حنا كنديروا، حنا اللي محتاجينهم. وكاين لي فونكسيون بري ديفيني اللي كيكونوا في بايثون. برينت لا فونكسيون اللي كتخلينا افيشيو شي حاجه، اون دوني كيف ما كانت. دونك هنا كيف ما قال لنا انس، اول حاجه خاصني نسيتي هذوك لي بارامتر. دونك الا في لا لين 4 اشنو درت؟ طلبت من اليوزر يعطيني نمبر 1. في لا لين الخامسه طلبت منه يعطيني نمبر 2. و في لا لين 6 عطيته واحد، شديت واحد لا فاريابل سميتها زد. وشنو عطيتها ماي فانكشن، وعطيت ماي فانكشن اوت بي. قلت لي غادي تاخذي هذاك اوت بي، وداك الريزولتا اللي قلت ليه ريتيرن غادي تستوكا في زد. دونك تقدروا تجربوا عافاكم هذا لو كود فاش يخدم قولوها ليا. وكاينه واحد لا لين ناقصه، هذيك لا لين اللي يلا هضرنا عليها. خاصكم تخدموا لا فونكسيون باش تافيشيو الريزولتا. لوبجيكتيف هو تافيشيو الريزولتا. دونك عافاكم حاولوا تجربوا فيت في هذا لو كود، وحاولوا تزيدوا لا لين اللي ناقصه. و ابري قولوا لي واش خدم لكم ولا لا. كوم سا نقدروا افونسي. ما تنساوش تحترموا. الوغ انس غادي تقدر تجرب في واحد لو لين كنت ديجا جو بونس كنتي مازال ما جيتيش، انا اللي نعطيه ليك ثاني. فوالا انا نصيفطو لك دابا. tu peux tester juste en ligne. دونك هذاك لو لين ادخل له، تكتب لو كود. انا نوريكم فين يمكن نقدروا نكتبوا لو كود. دونك كيكون عندكم الانترفاس بحال هكا، هنا فين غتكتبوا لو كود كتوركوا على ران، وهنا فين كيخرج لكم ليكزيكسيون ديالو. ما تنساوش باللي فاش كديكلاريو لا فونكسيون، اي حاجه وسط لا فونكسيون خاصها تكون فيها تابولاسيون باش تقولوا باللي هاد لا لين مثلا 2 3 راهم ديال لا فونكسيون، ما تابعينش البروغرام برينسيبال، تابعين لينا هذاك الساب بروغرام. اي بيان سور اللي خدم له البروغرام يعني، واللي عنده شي مشكل، اللي عنده شي سؤال feel free. سو كاين شي واحد تكمل لو بروغرام. انا ça me donne une erreur. اتاك ايرور. وي كتب لي فايل. اوكي تقدري تبارطاجي معايا ليكرون ديالك اذا كان ممكن باش نشوف. كندير لو بوين من البورتابل و جو ترافاي. عندي ان بروبليم دو سون في البيسي. داكوغ ماشي مشكل. تقدري تقولي لي ليرور شنو الوغ دير لي كاتب لي فايل entre guillemets main.py virgule line 3 la ligne 3 return y ولتحت دير لي syntax error return cat side function outside function. هذيك ريتيرن خاصها تكون في الميم نيفو ديال عندي. شوفي معايا هنا خاصهم بجوجهم يكونوا داخلين وسط لا تابولاسيون ديالهم في نفس النيفو. داكوغ جربي دابا. جو بونس كو كيقول لي نمبر 1 لا لين الاولى ياك مخرج لي دابا هي لا بروميير لين كتب لي نمبر 1. دونك دابا كيتسنى منك دخلي له نمبر 1.
يعني خصك d'accord. في 5 مثلا ولا شي حاجه. ابخي يقول لك نمبر 2 Non, c'est bon. واش تقول لي trace back most recent call last file main line 5 in module b égale à int input number 2 value error invalid literal for integer with base 10. جو بونس دخلتي فاش درتي لا سيزي ديال نمبر 2 كان شي غلط في شي فوت دو فراب ما دخلتي دي حيت هنا فاش كنقولوا انتيجر يعني خاص فورسيمون يدخل ان اونتي. الا دخل لك شي حاجه من غير اونتي مثلا فوت دو فراب دخلتي شي اكسون ولا شي حاجه غادي يعطيك هاد ليرور. غير تاكدي بانك دخلتي دي زونتي. يحيى وي كيكتبوا لك نمبر 1 حيت دابا كيطلب منك تدخل ليه نمبر 1 حيت هاد نمبر 1 اللي كتبوا لكم هي هذه اللي هنا، هي اللي درنا هنا اونتر بارونتيز. هذيك هي اللي كتبان لك كتقول لك بحال ها شنو بغينا منك تدخل لينا في الانبوت. ما تنساوش في الاخر مور لا لين 6 غادي تزيدوا برينت زد. خاصكم ضروري ديروا برينت زد ضروري حيت ما غاديش يخدم لكم لو بروغرام ولكن ما يعطيش لكم ما يعطيكمش لافيشاج ديال الريزولت. وي انس انا غادي نحبس البارطاج فازي. بارفي سوبر. دونك كيف ما شفتوا هنا انس زاد في لا لين الاخرى برينت زد باش يافيشي لنا الريزولت. ميرسي بوكو انس. دونك je pense que pour la plupart des programmes مزيان. الا كان عندكم شي مشكل ولا شي سؤال تقدروا تقولوه ليا وقت ما بغيتو. دونك ماشي المهم هو تكونوا فاهمين. دابا غادي نشوفوا دوزيام تيب ديال لي فونكسيون. شفنا فانكشنز with parameters يعني هما هادو هنا، وكاين عندنا لي فونكسيون اللي ما كيكونش فيهم بارامتر. علاش ما كيكونش فيهم بارامتر؟ شكون يقول لي علاش هاد لا فونكسيون هنا سميتها function without parameter؟ شنو الفرق ما بين هذيك لا فونكسيون اللي درنا في الاول وهاد لا فونكسيون اللي كاينه دابا؟ En fait, Fadi, on a besoin, on a besoin de définir شكون هما هي les variables qui بقاو يتبدلوا alors que هنا عطيناها des valeurs fixes ديك A ou B فيكسيناهم حطيناهم A et 2 donc on n'a plus besoin de donner une définition les paramètres ولا les arguments اللي غنستعملوا في هاد la fonction. اكزاكتومون. عندي واحد السؤال اخر دونك هذه اجابه صحيحه. عندي سؤال اخر علاش ما كايناش ريتيرن هنا؟ حيت الا شفتوا هنا درنا ريتيرن ايكال هنا ما كايناش. علاش ما درناش ريتيرن هنا؟ C'est une procédure. ها وي C'est une procédure. وي هذه وي اكزاكتومون هذه كتسمى في الالغوريثم بروسيدور. دابا هذه هاد لا فونكسيون اللي مفيهوش لي بارامتر بحال كدير هي كلشي. نقدروا كاريمون نشدوا هاد الكود اللي كان عندنا هنا وندخلوه وسط لا فونكسيون. يعني لا فونكسيون تولي كتطلب لك ليوتيليزاتور يدخل لي بارامتر هو وكتافيشيهم. دابا هنا درت الخدمه كامله. دونك هادشي علاش انا هنا شنو جيت درت في لا لين 4 جيت غير عيطت ليها جي ابلي لا فونكسيون تكست وهي غدير كلشي. ماشي بحال هنا نورمالمون لا فونكسيون غتحسب لينا ولكن لي بارامتر وحتى باش نافيشي ولا باش نخدم هذيك لا فونكسيون كتجي من بعد. اسكو سي كلير واش مفهوم هاد لا ديفيرونس بين لي دو تيب دو فونكسيون؟ ما كاين حتى شي سؤال بور لانستون؟ عافاك جبتو غير واحد لا نوسيون ديال لا بروسيدور. دوزو على la procédure en fait et j'ai pas bien vu la différence entre une procédure et une fonction. انا باقي كيبانوا لي بجوجهم ce sont des fonctions. هما بجوجهم كيتعتبروا دي فونكسيون. غير بحال دابا هنا الفرق ان هاد الفونكشن with parameters واللي هي لي فونكسيون
كتاخذ هذوك لي بارامتر اللي خاصها نعطيوهم ليها برا لا فونكسيون بحال هاد لي فاريابل كيكونوا لوكال هنا ولكن ابري غادي تاخذهم برا لا فونكسيون هنا خداتهم هنا و لافيشاج ما كديروش هي كدير لنا غير ريتيرن غير كترد لينا الريزولتا بحال هذاك الريزولتا كتعطيه لينا وكتقول لنا خدموا به نتوما ابري فين ما بغيتو ولكن بور بروسيدور ولا فانكشن without parameters هذيك لا فونكسيون بحال كتاخذ الخدمه كامله بحال فريمون كتكون ان بروغرام كامل يقدر ياخذ هو لي بارامتر من عند اليوتيليزاتور بوحديتو ويقدر يافيشي ليك يعني ماشي ما كيكونش ملزم عليه انه يرد لك هذيك لا فاريابل باش تخدمي بها من بعد دونك هذا هو الفرق ما بين فونكسيون بروسيدور ولا فونكسيون with parameters ولا without parameters وبيان سور ما حدنا غاديين وما حدنا غادي نشوفوا بزاف ديال لي فونكسيون اللي غادي يبانوا لكم دي بروسيدور اللي كيديروا كلشي شي سؤال اخر je pense qu'il oui Yahya oui Anna je vais arrêter tu peux partager vas-y alors كنتسنى toujours le partage يبان غير غلطتي في السميه ها انت شوف سميتيها انت فونكسيون تكست ب او على فان وتما ديكلاريتيها بلا او دونك بدل ليها الفوق هي لتحت ديرها دابا فازي جرب صافي سوبر دونك اون باس غادي ندوزو la prochaine étape donc هنا غادي ندخلوا في الخدمه على البروجي ديالنا دونك حنا هضرنا على لي فونكسيون حقاش غادي نحتاجوهم بزاف في البروجي اللي غادي نديرو دونك اول حاجه غادي نبداو نهضروا على جي يو اي بروغرامين داكوغ وغادي نخدموا واحد الموديول سميتو تكنيكال اللي هو واحد الموديول كيكون في بايثون دونك شكون يعرف شنو هي جي يو اي بروغرامين ولا شنو هاد جي يو اي اختصار ديال اشنو عندكم شي فكره انترفاس جرافيك ما سمعتكش مزيان الانترفاس جرافيك اكزاكتومون هي الانترفاس جرافيك هي جرافيك يوزر انترفاس جو بونس كو عندي واحد اكزاكتومون هذيك شي حاجه هي جرافيك دونك جينيرالمون بيتون كيعطينا بزاف ديال لي زوبسيون باش نديفلوبيو هذوك الجرافيكال يوزر انترفاس بحال كاين دبليو اكس بايثون جي بايثون وكاين تكنيكال اللي هو غادي نخدموا به اليوم دونك كنحاول نقرا وي سي سا يحيى اي سليمان دونك غادي نشوفوا غادي نركزوا دابا اليوم سورتو على تكنيكال ولكن بيان سور تقدروا ابري نتوما تشوفوا دوطخ موديول ولكن حنا اليوم غادي نخدموا بالتكنيكال حقاش هو الستاندار جي يو اي ستاندار ديال بيتون دونك بيتون فاش كنخدموا مع تكنيكال كيعطيونا واحد الانترفاس سريعه وحتى ساهله ما معقداش بزاف في البروغراماسيون ديالها دونك كيكون واحد الديبار زوين باش تبداو ابري زعما تلونساو في هاد تيب ديال ديفلوب دونك دابا الى هضرنا على جي يو اي ابليكيشن يعني شي ابليكاسيون فيها انترفاس مع اليوزر مثلا حنا قلنا اننا اليوم غادي نحاولوا نقادو كالكولاتريس كدير حنا غنديروا ابسط حاجه هي ما بين كيكونوا جوج ديال الارقام ولوبيراتور غنديروا 4 غنديروا البلاس ديفيزيون و سوستراكسيون و ملتيبليكاسيون
شي فكره هاد الانترفاس كيفاش كتخيلوها شنو خص يكون فيها؟ شي فكره على الانترفاس كيفاش خصها تكون؟ عندنا دي ريبونس جو بونس في الديسكسيون. لي زونطري وي، خاص يكون عندنا لي زونطري، يعني خاص يكون عندنا واحد البلاصه فين غادي نقدروا نكتبوا لي هذوك لي نمبرز ديالنا. دونك خاصنا بلاصه ديال لي زونطري. شي اقتراح اخر شنو يقدر يخص؟ دونك هنا درت لي شون فين غادي نكتبوا هذوك لي زونطري. شنو يقدر يكون خاصنا اخر؟ مثلا في لابليكاسيون ديال كالكولاتريس في التليفون ديالكم لي سورتي وي خاصنا لي شوا اللي نقدر ندخل اللي هما غادي نديروا لا سوليسيون ديال عبد الرحمن، يعني خاصنا دي بوطون، حيت جينيرالمون غادي نديروا هذيك بلوس ولا ديفيزيون ولا هذا نديروها سو فورم ديال شي بوطون فاش غنوركوا عليها دير لنا هذيك الحاجه. زون دافيشاج دو ريزولتا وي، دونك خاصنا كيفاش نافيشيو الريزولتا. سوبر. عندنا اوسي سعيد قال لنا لي سورتي وي اللي هما اكزاكتومون نفس الحاجه، زون دافيشاج دو ريزولتا. دونك جينيرالمون هادشي اللي غادي نحاولوا نخدموا فيديو. هاد لي ريبونس ديالكم غادي نحاولوا نشوفوهم في الانترفاس اللي غادي نحاولوا نديروا من هنا للاخر ديال هاد الوركشوب. زون دو تكست لابيل وي، لو مو لابيل غادي نرجعوا ليه بالضبط ابخي شويه. دونك هنا فاش كنهضروا على تيكينتر وبغينا نديروا جي يو اي ابليكيشن خاصنا نتبعوا واحد المراحل باش تكون عندنا ديك الانترفاس. اول حاجه خصنا we should import the Tkinter module. دونك اول حاجه خصنا داك Tkinter موديول نامبورتيو، خاصنا نجيبوه ونحطوه اول حاجه في البروغرام ديالنا كنعيطوا عليه باش يجي. دونك موراها خاصنا نديرو المين ويندو. دونك خاصنا بحال فاش كنحلوا شي لوجيسيال في البيسي كتطلع لينا لا فينيتر برينسيبال، هذاك المين ويندو خاصنا نكريو. داكوغ. موراها غادي نبداو نديرو الويدجيتس اللي هما يقدروا يكونوا لادوز، يقدروا يكونوا فريم، يقدروا يكونوا دي بوطون. دونك هذاك الشيء باش غنعمروا هذاك المين ويندو ديالنا. واخر حاجه خصنا نديرو هي غادي نشدو هذاك لوبجي اللي كرينا اللي هو الانترفاس، خصنا نديروه في واحد اللوب، خاصنا نديروه في واحد لا لوب باش يبقى يتعاود. علاش؟ حيت الا ما كانش لوب، دابا سوبوزون انت حليتي واحد لابليكاسيون في التليفون ولا في البيسي وما كانش فيها لوب، ما كانش لا بوكل كتعاودها، شنو غيوقع؟ غتحل تسد في البلاصه. هادشي علاش خاصنا نديروها في واحد لا لوب اللي كنسميوها المين لوب، غادي نشوفوها باش هذيك الانترفاس كتبقى باينه لينا، يعني كتبقى هذيك لا ريبيتيسيون ديال ان الانترفاس كاينه. الا ما درناهاش كيبقى يتحل ويتسد انستونطانيمون، ما غاديش هذاك بحال 1 سكوند تشوفو غادي يمشي. داكوغ. دونك اول حاجه غنبداو هي ليكزامبل ديال شنو هنا. قلنا اول حاجه غادي we are going to create the GUI application main window. دونك هنايا غادي نكريو هذيك لا فينيتر ديالنا. كيف ما قلنا هنا غادي نشوفوا هاد ثلاثه ديال لي. دونك اول حاجه قلنا خاصنا نامبورتيو تيكينتر. دونك انا نمشي لامبورطاسيون غدار ديما بحال هكا عقلوا from تيكينتر import ايطوال. هذاك ستار ولا هذيك الايطوال اش كتعني؟ هي باغي نامبورتي كلشي import all. دابا تمشي لتيكينتر، تيكينتر هي سي نقدروا نعتبروها هنا library. غادي نجبد منها كاع دوك لي فونكسيون اللي فيها غادي نجيبهم باش كون صافي فاش غادي نبدا نخدم لي فونكسيون ديالها غادي البروغرام ديالي غادي يعرفهم. دونك from tkinter import star. هنا غادي ندير واحد لوبجي نسميه تيست. تيست هو هذيك الفونيتر، هي هاد الفونيتر. فاش كنبغيو ناخذوا المين ويندو كنديروا تيكا، لا فونكسيون تيكا و اونتر بارونتيز كنخليهم بور لانستون خاويين. ابخي شنو قلنا؟ قلنا ان خاصنا ضروري هذيك لا فونيتر اللي كرينا خاصنا نديروها في واحد اللوب باش تبقى تعاود لينا. دونك هادشي علاش غنديرو تيست اللي هو السميه ديال هاد الفونيتر اللي كرينا بوين مين لوب، يعني غادي تشد ليا هذاك التيست اللي كريت وغتبقى تعاودو باش يبقى كيبان ليا. دونك نعطيكم
فيت في شويه الوقت حاولوا تكتبوا هذا لو كود وفي نفس الانترفاس وركوا على ران وشوفوا واش غيطلع لكم هاد لو ريزولتا ولا لا. ملي يخدم لكم تقدروا تقولوها ليا كوم سا نعرف واش سا مارش ولا با. الا كان عندكم شي مشكل بيان سور نيزيتي با. الريزولتا اللي غادي يعطيكم نورمالمون غيكون بحال هذا اللي فات الكابتور ديكرون اللي كاين هنا. دونك سا مارش. خدمت شي واحد كاين شي مشكل؟ ياك هاد لو كود نديرو في لو ميم سيت اللي عطيتينا. في لو ميم غير حيد هذاك الكود اللي ديال قبيله وعاود دير هذا. مي او فور ا ميزور هاد لي كود الجايين حاولوا تخليوهم باسكو غادي نبقاو غادي بشويه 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 حتى نوصلوا للريزولتا فينال. مي في نفس السيت غادي تديروا هاد it didn't work. تقدر سليمان تقدر تبارطاجي معايا ليكرون؟ سي بوسيبل؟ نوهيلا سوبر. اوكي دونك انا نحبس البارطاج. vas-y سليمان. انا جي ان كارو ما كيخرج ليا والو. واخا عايز نسالي مع سليمان و جو بونس ما عندكش البارطاج ياك ما يمكنش تبارطاجي. الوغ تي كا تي ماجيسكول. تي كا اكتبها بالتي ماجيسكول. سليمان كتسمعني؟ هذيك في لا لين 2 في لا لين 2 سي بون سي بون اوكي. جي لا ميم شوز. ok. Alors, je pense que qu'il y a un problème avec le compilateur. Attendez une seconde. Alors, je vais vous montrer. Je note ce que dire. Ok. أنا نعطيكم نعطيكم tout de suite un lien pour tester. Je pense qu'il y a un problème avec le compilateur. Voilà. Ok. انا نصيفط لكم un autre lien في la discussion, d'accord. دخلوا له ديروا كوبي كولي لو كود ديالكم و قولوا لي عفاكم est-ce que ça marche ou pas, mais je pense que غادي يخدم لكم هذه المره. Donc voilà. Tac.
اللي ما خدمش ليه في لو ليان الاول يجرب في هذا لو ليان اللي صيفط دابا. جو بونس سيلما سي بون. انوهيلا اوسي سوبر. سليمان عفاك الا كنتي تقدر تبارطاجي ليكرون غير باش نشوف معاك واش سافا مارشي او با بهذا لو نوفو ليان. تقدر تحط لو كود جوست كوبيي كولي لو كود وديرو هو نفسه تما. ما مشى لك لو كود. اوكي انا غادي نعاود نوريه لك tout de suite. انا نكتبوا لكم في لا ديسكوسيون كوم سا ما باش ما تضيعوش بزاف الوقت. import star. هذه لا لين الاولى على لين الثانيه اي باردون ها هي لا لين الثالثه نكتبها دابا. دونك فوالا انا صيفط لكم لو كود. سميرة ça marche avec هذاك اللين جديد ولا لا؟ كيعطيني run project. كيبقى يتشارجا نورمالمون سي نورمال انه كيبقى يتشارجا مي على لا فان خاصو يعطيك لا فenêtre. Non, en fait, le bouton qui fait run ou la stop fixé à la stop, donc il ne montre pas qu'il est en train de faire quelque chose. Ou l'écran de réponse ou d'exécuteur, atteindre run project. La tienne a partagé avec l'écran. Yahya, ça marche, ok. En tout cas, je pense que le mouchkil mazaf le compilateur essayer d'actualiser avec le nouveau lien اللي صيفط وحاولي تخدمي peut-être يكون مشكل في التليفون. ce que je te conseille هو انك دابا تحاولي تتبعي معنا le reste au fur et à mesure غادي نحاولوا نشوفوا في les prochains tests واش غادي يبقى le même problème ou لا. donc voilà غادي نبارطاجي l'écran مرة أخرى. دونك دابا شفنا ليكزامبل الاول اللي كان مشاكل انه ما خدمش بسبب الكومبيلاتور مي بور لا بلوبار جو بونس كيخدم. دابا هنا شنو غادي نبدلو؟ شكون يقول لي شنو هي لا لين اللي تزادت هنايا في هذا ليكزامبل الثاني؟ فين هي لا لين اللي تزادت عندنا؟ alors on a une réponse. وي لا لين 3. شكون يقدر يقول لي هذيك لا لين 3 غير من زعما الكتبه اللي فيها شنو غادي دير هذيك لا لين 3 علاش زدتها؟ C'est pour donner un titre l'interface. اكزاكتومون. دابا حيت باغ ديفو الا جينا هانتوما شفتوا هنا الانترفاس كانت واخده تيكا بحال ما عندهاش سميه. مي فاش كنديروا تيست بوين تايتل وكنحلوا لي بارونتيز وكنديروا ما بين لي كروجي واحد السميه هذيك لا فينيتر كتاخذ هذيك السميه. دونك بور كالكولاتريس تسميوها كالكولاتريس بحال فاش كتحلوا اي ابليكاسيون اي لوجيسيال في البيسي كيبان لكم لو نون ديال لا فينيتر الفوق. دونك هذه vous pouvez la tester الا بغيتو. sinon on passe. دابا غادي نطلب منكم تركزوا معايا شويه اكثر باسكو غادي نبداو نهضروا على ويدجتس اللي هما الحوايج اللي غادي نحطوا وسط هاد لا فينيتر ديالنا حقاش كيف ما كتشوفوا هنا خاويه ما فيها حتى شي حاجه. دونك تيكينتال كيجيب لينا بزاف ديال الويدجتس اللي هما كيقدروا يكونوا باتنز لابلز ولا تكست بوكسز فين كنقدروا نكتبوا لي تكست ولا حتى دي ميساج بوكس اللي بارفو كيبانوا لنا دوك لي فينيتر فوق مثلا بحال شي ميساج ديرور كيبان لك الفوق ولا شي حاجه. كلشي هادشي كيتسمى ويدجتس وكيكونوا بزاف كاينين بزاف منهم كاينين 15 تايبس في تيكينتال. حنا غادي نحاولوا نشوفوا غير اللي غادي نحتاجوا باش نخدموا بهم اليوم.
mais pour après bien sûr تقدروا تشوفوا le reste. دونك اول حاجه هضرنا عليها في الاول عقلتوا فاش كنا كنهضروا على لي كيفاش الانترفاس ديالنا غادي تكون. كانت واحد لا ريبونس اننا غادي نحتاجوا لي زوبيراتور باردون لي بوتون. دونك غادي نحتاجوا لي بوتون اللي هما باتن اوبريتور. هاد لي بوتون غادي نحاولوا دابا نكريو واحد البوتون في نفس البروغرام. دونك هنا شوفوا معايا لا لين الاولى الثانيه ما تبدل والو. تقدروا تزيدوا التايتل كيف ما درتوا قبيله. المهم هذا لو شو كيبقى عندكم نتوما. هنا غادي نكريي واحد لوبجي سميتو ا واللي غادي ياخذ لينا باتن اللي هو سميتو باتن، يعني غادي ياخذ يولي شنو قلت لي هذاك ا راه سي ان بوتون ها هو، وباتن خاصها تكتب بي ماجيسكول. فيت اتونسيون في لي بارونتيز اشنو كياخذ في لي زوبسيون. هاد الباتن كياخذ لينا كيقول لك اول حاجه خصك تعطيه هي فين بغيتي هاد البوتون يكون. دابا هاد البوتون انا غنكرييه باش نحطو فين؟ باش نحطو هاد الفونيتر اللي كان عندي هنا قبيله. هاد الفونيتر هو اللي غادي نحط فيه الباتن ديالي. دونك انا غادي نجي نقول لي غادي ديروا لي في تيست، حيت هذيك الانترفاس هي هي تيست. دونك غادي تحطو في تيست و تكست ايغال هلو. تكست ايغال هلو سا فو دير في هذاك البوتون فاش كيطلع لي البوتون السميه اللي وسط البوتون غتكون هي هلو. تقدروا ديروا اي حاجه بغيتو. ابري كنديروا له ا بوينت باك. هاد لا فونكسيون ضروري دار باش يبان لك البوتون، وغادي نرجعوا نهضروا عليها دابا شويه. وبيان سور ديما ما عمركم تنساو ان خصكم ديروا المين لوب في الاخر. ضروري خصها. دونك نخلي لكم شويه الوقت حاولوا تجربوا. yes you have to repeat from Tkinter. حقاش هذه خاصها ضروري تكون في الاول ديال البروغرام. في اي بروجي بغيتي دير فاش غتخدم تيكينتر خاص ضروري اول حاجه هي تامبورتي الموديول تيكينتر ديالك. باك هي اللي غادي كتعطينا البوسيبيليتي باش نافيشيو هذوك الويدجيتس باش نلصقوهم في لا فينيتر ديالنا. غادي نرجعوا ليها اون ديتاي ابري. دابا شويه مور هاد لو تيست غادي نرجعوا للباك بالديتاي. دونك جربوا غير كومون كريي دابا البوتون. You are welcome. نهيلة سوبر دان. دونك لو ميم بروغرام غير غتزيدوا لا لين 3 و 4 غتزادوا جوج ديال لي لين وجربوا. جيسبر كو بور شكون اللي كان عنده بور سليمان اي سميره جيسبر كو ما بقاش عندكم لو بروبليم ديال الكومبيلاتور. Alors, j'ai trouvé le problème, c'est que j'étais pas inscrite sur le site. Une fois, je me suis inscrite. D'abord, entre-temps, ça me sort. J'ai testé avec des test.title test. J'ai lié l'interface avec le titre test. Mais une fois inscrite, j'ai le problème. D'accord. Donc, Souleymane, il a كان مازال ما تفاش لك المشكل. حاول دير الانسكريبسيون حتى انت في لو سيت باش يعطيك الانترفاس. خدم لكم. Yahya, tu peux partager l'écran même. TK dire غير télé majuscule K minuscule. Vas-y, lancez d'abord. Super, bien. Yes, super. Donc, غادي avancer. Samira. Ça me donne un problème تيقول لي في test.myloop. C'est des liens main PI.
Je pense je dois mettre وقيلا واش ما نسيتهاش non je l'ai pas main oublié. loop parenthèse كلشي minuscule. Ouais, c'est ce que j'ai fait. Checker le test, le nom اللي درتي pour TK واش هو le même nom que Oh, j'ai vraiment fait la même chose. Entre les deux égal? Non, ça peut pas être ça. Non, ça marche pas. le problème c'est que ما كرهتش صراحه نشوف l'écran باش نعرف C'est exactement ça, le problème. المهم غادي يبقى عندنا لو ميم بروغرام اون فا روتيستي ثاني ابري باش نشوفوا مي هاد المين لوب غادي تبقى كتعاود حيت نورمالمون المين لوب ملي يخدم لك في الاول فاش درتي تايتن غتكون شي حاجه نسيتي شي بارونتيز بوتيتر في مور باك ولا هلاو يعني المشكل كان في هذوك لي لين جداد لي D'accord. Si كيعطيني تيقول لي syntax error invalid character in identifier excite statue 1 فينا اللي نعطيك المشكل كتب لي غير داير لي excite statue 1 وكتب لي line 5 وكتب لي line 5 file main pi line 5 وتحت منها داير لي test point main loop entre parenthèses. ديكلاريتي التيست ياك في الاول هنا في لا لين ديكلاريا دايره تيست ايغال ما كاينش ان اسباس اونتر تيست ايغال ما كاينش ان اسباس لا ماشي ضروري كيدار زعما هذاك ماشي ضروري بوطون بي ماجيسكول وي بي ماجيسكول اكزاكتومون باك ما فيه حتى شي مشكل دونك انا في هذه الحاله شنو غادي ننصحك انك تاخذي الكود كوبيه واكtualiser الكومبيلاتور حيت بارفو يقدر هذاك الكومبيلاتور يوقع فيه شي بوغ لحقاش ملي كيكون الكود 100% ما فيه حتى شي اغا انا كتوقع ليا بعض المرات كيبقى يعطيني ميساج تيكون الكومبيلاتور كيكون بعض حيت انا كتوقع ليا صراحه بعض المرات فاش كنخدم بالكومبيلاتور اونلاين بعض المرات ملي كيكون عندك الكود متاكد انه ما كاين فيه حتى شي حاجه خاطئه كيكون الكومبيلاتور واقع فيه مشكل دونك اونتر طون غادي نكملوا باش ما نتعطلوش دابا هنا كيف ما شفنا البوطون السانتاكس ديالها راه كيف ما شفتوا هاد الماستر كتعني هي البلاصه فين بغيتي دير البوطون وابري كدير لي زوبسيون ديالها بحال السميه الكولور شحال بغيتي الطول العرض ديالها هادشي كامل كاينين فريمون بزاف ديال لي زوبسيون حنا كيف ما قلت لكم او فيور ميزور غادي نحاولوا نخدموا غير بداك الشيء اللي محتاجين دونك هنا غادي نرجع لا كيسيون ديال باك سولتوني شنو هي باك دونك باك هي بحال واحد الماناجر شنو كيدير لينا كيدير هذيك لورغانيزاسيون كينظم لينا هذوك الويدجيتس في واحد بحال كيحطهم لينا في واحد البلوك مثلا دابا داك البوطون اللي شفتو كان في واحد البلوك هذاك البلوك مين جا من هذاك الباك فاش درنا ان هذاك البوطون بوين باك يعني بحال حطيتو في هذاك البلوك وكيحطوا باش يحطوا لينا مقاد في الفونيتر برينسيبال اللي هو البارنت ويدجيت وهذا الباك كيكونوا فيه ثلاثه ديال لي زوبسيون واحده سميتها فيل واحده سميتها اكسباند و واحده سميتها ساين دونك كل وحده شنو كدير هذيك وبيان سور غادي نشوفوهم الاكسباند ملي كنديروا اكسباند كنديروا لها ترو غادي نشوفوا كيما قلت لكم ان اكزامبل صافي دير غادي يمشي يحط لنا هذاك البلوك اللي حطينا سواء كان بوطون سواء كان تكست فايل سواء كان انتري اي حاجه يحطها لنا في البلاصه اللي خاويه ديريكتومون ابري باردون هذا الاكسباند ابري بور الفيل كيحط لينا كيشد هذاك البوطون كيديروا في مثلا كان عندنا ليسباس ديال الفنتر ديالنا خاوي غادي يشد يعمر لينا هذاك ليسباس كامل الا درناها true وبيان سور كياخذ يا اما نون صافي دير ما غاديش يديرها وكياخذ لينا واش نديروها في لي زاكس ديال لي اكس زعما واش ناخذوا غير في الطول ولا نديروها في الايغريك ولا نديروها فيهم جوج يعني في لي زاكس ديال لي اكس وديال لي زيغريك بيان سور هادشي غتشوفوه اكثر فاش غنبداو نجربوا واخر حاجه عندنا هي السايد سهله هي كتعني فينا بلاصه بغينا نحطوا هذاك الجيت اللي كرينا واش نحطوه
في اليمين في اليسار في التحت في الفوق. دونك هادو هما لي زوبسيون اللي كيمشيو مع الباك. الباك ضروري فاش كتكريو اي حاجه، كرييتو بوطون، كرييتو تكست فايل، كرييتو اي حاجه كدار وسط هذاك الفونيتر، ضروري خاصكم ديروا باك، سينون ما كتبانش، سينون واخا كرييتوها ما تشوفوهاش. دونك هنا عندنا واحد ليكزومبل، غادي نكريو 3 ديال لي بوطون وغادي نلعبوا بالباك، غادي نلعبوا بهذاك الباك شويه. غادي نجربوا فيل ايكغيك، وغنجربوا الاكسباند، وغنجربوا سايد، وغادي نشوفوا هذوك لي 3 بوطون كيفاش غيتحطوا لنا في الانترفاس ديالنا. دونك هنا فروم تيكينتر امبورت ستار هذه ضروريه كيف ما قلنا. هذا روت غير سميه، تقدروا تسميوه تخليوه تيست كيف ما كان. اي ابخي سميو البوطون ديالكم اللي بغيتو، تقدروا تسميو مثلا بي 1 ايغال، وهاد السانتاكس فولا ريسبكتي باتن. هاد روت نتوما ديروا السميه اللي حطيتو، حيت كيف ما قلنا اول حاجه كتخدم في البوطون هي البلاصه فين بغيتو ديروها. دونك وتسميو تكست باتن 1، هنا باتن 2، باتن 3، وهنا في الباك كنديروا بوان السميه ديال البوطون ديالنا بوان باك، وجربوا في الاولى فيل، في الثانيه اكسباند، وفي الثالثه سايد، وما تنساوش المين لوب. دونك نعطيكم واحد 2 مينوت باش تجربوا هذا، وابخي نكملوا. عافاك ما تقدرش تكوبي لينا هذا وتصيفطوا لنا في الشات نكوبيو ونكوليو؟ اوكي غادي نحاول، حيت مالوغوزمون عندي سو فورم ايماج، مي انا غادي تو سويت نعطيه لكم واحد الدقيقه. تقدروا تبداو لو طون اللي نجبدو لكم، حيت عندي في الكومبيلاتور. اوكي من الاحسن ديروه، انا غادي دابا لقيتو غادي نعطيه لكم، مي ستيل من الاحسن ديروه. غادي نعطيكم واحد 2 مينوت ونصيفطو لكم. حاولوا ديروه نتوما، حيت ملي غديروه بيان سور الا وقعت شي ايغور غادي تعقلوا عليها مزيان. دقيقه وغادي نصيفطو لكم. اوكي دونك هادي هذا. كاين شي واحد كمل؟
Yes, bravo Anas. Donc ما تنساوش الباك وما تنساوش تجربوا الاكسباند و الفيل و اوسي ما تنساوش ان التكست خاصو ضروري يكون اونتر الدبل كود سينو غيكون عندكم ايرور. فوالا سلمى شنو تبدل ما فهمتش ما فهمتش لا كيسيون واش ما عرفتيش شنو تبدل زعما في الكود بارابور داكشي الاخر ولا ما بانوش لي بوتون لي 3 بوتون ما بانوش ليك لي 3 بوتون لا ما خاصش يكون بحال البوتون هلو دابا هنا كاينين 3 ديال لي بوتون خاص يبانوا لك 3 ديال لي بوتون واحد سميتو بوتون 1 واحد سميتو 2 واحد سميتو 3 دونك هنا خصهم يكونوا عندك 3 عرفت الصراحه تقدري تبارطاجي معايا ليكرون سي بوسيبل تبارطاجي ليكرون اوكي vas-y alors مازال encore ما بانش لي فوالا دونك درتي ستوب وران ياك وي سي نورمال عرفتي علاش حقاش بلاتي دابا انت درتي هانتي ركزي معايا درتي سميتي لا لين 2 سميتيها تيست هذاك لا فينيتر ديالك سميتيها تيست المشكل فين كاين انك فاش حطيتي لي بوطون حطيتيهم في واحد الحاجه سميتها روت ما كايناش كاع دابا انت ما ديكلاريتيش روت دابا انا في الاول كنت سميت بلاصه تيست سميتها روت دونك فوالا حيدي هذيك لا لين 3 و 4 ما عندك ما ديري بهم اوكي فازي جربي دابا الو لي بوطون ما بانوش مازال بوطون في لا لين 3 في لا لين 3 بوطون ما مكتوباش مزيان باتنن اوكي بانت ستيل غير بي 1 علاش ما بانوش لي دو زوتر وي pour expand yes خاصها تكون بماجيسكول كامله و right خاصها تكون كامله حتى هي ماجيسكول في لا لين 6 expand égal yes خاصها تكون كامله ماجيسكول خاصها تكون كامله ماجيسكول و right حتى هي خاصها تكون كامله ماجيسكول دونك بي 3 ما عرفتش ما كيبانش ليا واش كتبان لك
الباتن شويه يبان لك سوبر صافي سي بون دونك فوالا اللي ما خدمش له انا غادي نصيفط لكم لو كود نصيفط لكم لو كود في الديسكسيون tout de suite donc اللي ما خدمش له غنصيفط له لو كود comme ça on peut avancer فوالا الا كانت عندكم شي حاجه ما فهمتوهاش تقدروا تقولوها ليا اوكي دونك فوالا سي بون pas de question كاين حتى شي سؤال You are welcome, Selma. Donc, on passe, pardon. Voilà, voilà. D'abord, شفنا les boutons, شفنا الباك شنو كتعني شنو كتقدر دير لنا. Bien sûr, كاين تقدروا ابري تجربوا كاع باغ اكزومبل في الفيل تقدروا ديروا ابري اكس ولا both تقدروا ديروا no في expand ولي سايد تقدروا تلعبوا بهم كيف بغيتوا. دابا غادي نحاولوا نديروا واحد ليكزارسيس غنحاولوا نديروه بجوجنا اونصومبل غادي نحاولوا نديروا واحد الفونكسيون اللي كتحسب لنا لا سوم ديال دو نوم هذاك الشيء بحال اللي درنا قبيله ابري غادي نحاولوا نديروا بوطون اللي الا وركنا عليه غادي افيشي لنا الريزولتا دونك غادي نحاولوا نديروا هذا ليكزارسيس اونصومبل دونك شوفوا معايا هنايا فوالا دونك كالعاده اول حاجه import import from pardon tkinter import étoile et غادي ندير test ولا نسميها calculatrice par exemple égale à tk d'accord donc هنا ديكلاريت فريم ديالي اشنو غادي ندير غادي نجي غادي اول حاجه خصني نكريي لا فونكسيون كيف ما قلنا قبيله غادي نجي تو سامبلومون ندير لها def sum et غنعطيها لي بارامتر خاويين علاش حيت انا بور موا غادي نديرها فانكشن without parameters حيت كلشي غنديرو لداخل ديال لا فونكشن دونك اول حاجه غنجي غادي حنا قلنا ندير sum of two numbers دونك غنعطي a equals int input et غادي نقول please enter the first number et غادي نجي نعاود هاد لا بارتي هنايا en bas باش نعطي b please enter the second number voilà donc d'abord bien sûr خاصني نافيشي الريزولتا print donc هاد لا فونكسيون كيما قلت لكم كدير كلشي print a plus b donc après غادي نكريي الباتن ديالي donc اشنو خصني ندير باش نكريي الباتن غادي نسميه باغ اكزومبل B1 داكوغ اللي هو يكون باتن داكوغ اي غادي نحل لي بارونتيز فين باغي نحطو في كالكولاتريس حيت ما تنساوش ان هذه هي البلاصه فين كنحطو فيها لاتريس اي فيرغول غنعطيها تكست اللي غيكون هو مثلا calculate اي هنا شوفوا مزيان شنو غندير دابا انا بغيت فاش نورك على هذاك البوطون شنو يدير ليا لا سوم يعني فاش غادي بحال فاش كنورك على البوطون هو كيدير ابل لا فونكسيون سم دونك هنا غنجي ندير كوموند يعني لا كوموند اللي غادي توقع فاش غادي نورك على البوطون هي سم
دونك هنا كنزدنا واحد لوبسيون جديده اللي كدار في البوطون اللي هي الكوموند. فاش غنوريك على هذاك البوطون شنو بغيت ندير. دونك فاش انا غنوريك على هذاك البوطون بغيت ندير sum اي ابري غندير print باردون غندير شنو ناقصني هنايا. شكون يقدر يقول لي شنو ناقصني؟ شنو الحاجه اللي مازال خصني ندير باش يخدم لي الكود؟ خاصني واحد لا لين. شكون يقول لي شنو هي هاد لا لين؟ conversation. Alors, main loop, exactement. هنا ضروري خاصني ما ننساش المين لوب. main loop غنديرها للكالكولاتريس. دونك غندير calculatrice point main loop et نوريك على run. Alors, j'ai un petit souci. Tac, voilà. دونك هنا ما بانش ليا البوطون. علاش؟ شكون يقول لي اشنو نسيت اخر؟ علاش ما بانش البوطون؟ بانت ليا لا فينيتر مي ما بانش البوطون. واخا عيطت عليه. علاش؟ هنا كرييت البوطون. علاش ما بانش؟ نسيتي الباك نو؟ اكزاكتومون نسيت الباك. حيت الباك كيف ما قلنا هو اهم حاجه باش يبان ليا البوطون. دونك خاصني ضروري نزيد هنا بي 1 باك باش يحطوا ليا في وسط الانترفاس. فوالا. دونك هنا ولات عندي البوطون كالكوليت يشوفوا مزيان. فاش نوريك على كالكوليت شنو يوقع؟ فاش وريت على كالكوليت هنا هو بان ليا في لا كونسول. مازال ما كيبانش ليا هادشي في لا فينيتر. دابا حنا غادي بشويه بشويه. دونك هنا هاد كالكوليت ملي وركت عليها قال لي هنا بليز انسر ذا فيرست نمبر، يعني اكزيكوتا ليا هاد لا فونكسيون. دونك مثلا نعطي 5 ندير اونطري نعطي 5 اخرى اي لا سوم سي 10. اسكو سي كلير؟ واش كاين شي سؤال؟ هنا الحاجه الجديده اللي عرفنا هي اننا الا بغينا هذيك البوطون تخدم لنا شي فونكسيون خاصنا نزيدو هاد لا بارتي اللي هي كوموند كنديروا لها ايغال كنافيكتيو ليها لا فونكسيون اللي بغيناها تخدم. دونك انا غنصيفط لكم هذا الكود. الا ما كان حتى شي سؤال غادي ندوزو لحاجه اخرى. ما كاين حتى شي سؤال. دونك انا صيفط لكم الكود في لا ديسكوسيون كوم سا تقدروا تخليوه عندكم. مي غادي نحاولوا نمشيو لا بروشين بارتي. فوالا. دونك هذه هي لا سوليوشن اللي درنا مجموعين. دابا غادي نهضروا على واحد الحاجه سميتها الفريم. تيكنتر فريم. الفريم هو واحد الحاجه مهمه بزاف. مازال ما بانش لينا الاهميه ديالها، ولكن امتى غتبان لنا الاهميه ديالها؟ غتبان لنا الاهميه ديالها فاش غادي نكريو شي انترفاس ولا شي فينيتر فيها بزاف د الحوايج. فيها دي بوطون مع تكست فايل بلايص فين نكتبوا لي تكست، مع دي بلاص فين خصنا نافيشيو شي حاجه. ملي كيولوا عندنا بزاف الويدجتس داكشي كيتخربق. هادشي علاش خاصنا نحطوا واحد الفريم باش كنكادريو داكشي. بحال هذاك الشيء كامل اللي كريناه كندخلوه في واحد الاطار، كنأطروه في واحد البلاصه باش ما يخرجش منه. داكوغ. دونك هاد الحاجه كيف ما قلنا كتسمى فريم و it works like a container. دونك هي اللي كتجمع لينا كاع لي بوزيسيون ديال لي ويدجتس الاخرين. داكوغ. دونك هنا غادي نشوفوا واحد ليكزومبل. داكوغ. هنا غادي نحاولوا نديروه اونصومبل. شوفوا معايا باش نتبعوا اونصومبل كيفاش غيدار. داكوغ. دونك هنا قلنا غادي نخدموا الفريم. دونك انا غادي نحيد هذا الكود اي هنا ما غاديش
الا شفتوا في لا ديفيرونس هي اننا هنا زدنا واحد لوبجي سميتو انا مثلا فريم هنا وخدا فريم فين في التيست ديما كناخذ في لوبجي اللي كرييت ديكا الاول دونك هذا غادي نرجع مثلا نسميه التيست اي غادي نجي هنا ندير مثلا ماي فريم نسميه ماي فريم كيساوي تيست شنو خصني ندير هنا واش خاصني نعيط عليه وسط الفريم واش غادي يكون وسط تيكا ولا التيكا اللي وسط الفريم نورمالمون الفريم غيكون بارتي من تيكا ولا يعني من تيكا كنقول تيكا كنقول زعما لا فينيتر برينسيبال ولا الانترفاس برينسيبال شكون غيكون وسط من الاخر ا فوتر افي شكون غيكون وسط من الاخر هنا الفريم بيان سور هو اللي كيكون وسط حيت هذيك سي دابا واخا الفريم كيبان انه كي اونغلوبي كلشي ولكن ما كي اونغلوبيش لينا التيكا ديالنا دونك هنا كيبقى لينا انه نديرو فريم اي اونتر بارونتيز تيست يعني بغيتو يكون في تيست داكوغ دونك دابا كرييت واحد باردون سي بوسيبل غادي ديال ماي فريم ما فهمتهاش مزيان واش سي بوسيبل غير دو اكسبليكي ان بو شويه داكوغ دابا حنا قلنا هنا كرينا بليزير هنا كرينا دابا مثلا هنا فاش كرييت انا تيكا في الاول تكريات ليا هاد لا فينيتر بحال هكا المشكل اللي كيوقع هو ان دابا هنا عندي غير بوطون واحد ولا عندي يقدر يكون عندي غير 3 ديال لي بوطون مي المشكل اللي غيوقع هو فاش غادي يولي عندي بزاف ديال لي زوبجي كيفاش غنضمن ان هذاك الشيء غيكون اورغانيزي ليا وسط هاد ليسباس مثلا غير ما يديباسيش ليا هاد البلاصه غيكون منظم باش يكون منظم غادي نشد هاد البلاصه هادي نكري وسط منها حاجه كتسمى فريم بحال واحد كونتينر غادي نحط فيه كلشي داك الشيء اللي باغي نخدم به دونك الفريم كيبقى هو بلا به غادي يخدم لكم ولكن الا ما درتوهش يقدر يوقع لكم مشكل ديال داك الشيء كامل اللي غتكريو في الفينيتر ديالكم غيجي مخربق كامل دونك الفريم هي بحال واحد البلاصه كنكريوها وسط الفينيتر برينسيبال باش نحطو وسط منها كاع داك الشيء اللي غادي نخدمو ما عرفتش واش جاوبتك سي بيان كلير شكرا مرحبا دونك هنا كرييت ويدجتس يعني هنا ضروري خاصني الباك الا ما درتش الباك اي حاجه كرييتها ما درتش الباك راه ما تبانش دونك غندير ماي فريم بوين باك داكوغ ابخي خاصني مثلا هنا غادي نجي غادي ندير فيه دي بوطون داكوغ غادي نجي مثلا ندير فيه باردون باغي ندير فيه دي بوطون دابا هاد الفريم نقدر اوسي نلعب بلا لارجور ديالو بلوتور ديالو يعني واش بغيتو يشد ليا هاد ليسباس كامل اللي هنا ولا بغيتو يشد ليا غير لا بارتي الفوقانيه ولا لا بارتي التحتانيه دونك هنا اشنو نقدر ندير ان مثلا غادي ندير غنسميه مثلا واحد بحال فريم اخر ياك ولا غادي نجي هنا ديريكتومون غنموديفي دابا قلت انه ياخذ تيست وابخي شنو خصني نقدر ندير اخر غندير مثلا الهايت ديالو الطول ديالو غيكون 200 اون بارل دو بيكسل هنايا دونك هنا درت الهايت ديالو 200 وغندير انه الا بغيت نبدل السايد فين قلنا كيكون السايد كيكون في الباك دونك انا غنجي الباك هنا وغندير سايد باردون غندير سايد ايكو باتن دونك فوالا هنا فاش غندير ران نورمالمون ما كيبان حتى شي فرق مع تو سامبلومون مازال ما كرييتش هذاك الشيء اللي غيدخل ليا وسط
الفريم. هادشي علاش بان ليا مجموعه بحال هكا، حيت الفريم كي اورغانيزي. دابا مازال ما عنديش شي حاجه اللي غادي نورغانيزيها. دونك مثلا هنا غادي نجي نكري ناخذ ليكزومبل ديال لي بوطون اللي عطيتكم قبيله باش ما نبعدوش بزاف على لي زيكزومبل اللي كنا خدامين بهم. غنمشيو بنفس ليكزارسيس. دونك غادي نعاود ناخذ ليكزارسيس اللي خدمنا قبيله وغنحاول نحطو في الفريم. دونك هنا خديت نفس ليكزومبل، عندي باتن اي عندي بي 1 باك. داكوغ. دونك هنا واش كيبان لكم باللي سافا مارشي ولا كاين شي حاجه ناقصه؟ هاد كالكولاتريس هنا انا مابقاش عندي شنو سميتها هنا، ولا سميتها تيست. دابا هنا السؤال اللي غنسولكم، واش الباتن خاصني نحطو في تيست ولا في ماي فريم؟ نجي نقاد يعني هنا واش نكتب تيست ولا نكتب ماي فريم؟ Je pense normalement my frame normalement علاش؟ parce que بالفريم اللي بغينا ننظمو دوك لي بوطون je pense دونك فاش درتو في ماي فريم الا كبرنا الفينيتر كالكوليت جاتني لتحت تو سامبلومون حقاش درتها هنا. اي هنا كالكوليت علاش جات لتحت؟ شكون يقدر يقول لي كالكوليت علاش جات لتحت؟ باردون هنا ديجا سي با كالكولاتريس سا دوا اتر تيست. علاش كالكوليت جات لتحت؟ فاش كنكبر علاش كالكوليت جات لتحت؟ فين هي الانستركسيون اللي قلت لي انا ديرها لتحت؟ اكزاكتومون حيت هنا، ولكن الا لاحظتوا هنا ما هضرتش، انا ما قلتش الباتن ديالي يكون في الباتن لتحت، قلت ماي فريم حقاش الفريم فين حطيت الفريم اللي حطيت فيه البوطون كاين لتحت. داكوغ. دونك هذه هي الطريقه باش نقدروا نكرييو الفريم. انا نصيفط لكم انكور سو كود. دونك هذا سي بريسك لو ميم غير مزيود فيه الفريم، ولكن غنصيفطهم لكم كومنت في الديسكسيون. اي اون باس ندوزو نرجعوا للديابو ديالنا. ابري دابا شفنا بور لانستون شفنا لي بوطون، شفنا الباك شنو كاينين، شفنا الفريم، شفنا بيان سور تيكينتر اللي هو تيكا اللي هو لا فينيتر برينسيبال. دابا نشوفوا اللابل. شكون يقدر يقول لي لابل سي كوا؟ شكون عنده فكره على اللابل؟ قبيله سمعت شي واحد كان في الديسكسيون، شي واحد كان فاش سولته كان قال لي لابل. لابل شنو هو؟ Label, c'est le titre en fait des ondes des textes, c'est-à-dire اكزاكتومون ياك. اللابل هو مثلا انا في الكالكولاتريس باردون ديالي بغيت نعطيه يدخل ليا نمبر 1 نمبر 2. باش غادي يعرف انه هنا خصو يكتب نمبر 1 وباش يعرف انه هنا خصو يكتب نمبر 2، يعني قبل من هذيك البلاصه خصني نكتب لي باللي فوالا هنا دخل ليا نمبر 1 وهنا دخل ليا نمبر 2. بحال فاش كتدخلوا شي ابليكاسيون كيعطيوكم يوزر باسورد ولا دخل الميل ديالك. دونك هادشي كتعرفوا واحد الحاجه كتسمى لابل. دونك لابل هو واحد البوكس اللي كنقدروا نحطوا فيه دي تكست ولا دي زيماج، حيت نقدروا نديروا حتى دي زيكون ولا شي حاجه. اي هاد اللابل كياخذ حتى هو كيف ما شفنا كلشي كتعطيه البلاصه فين باغي تحطو الماستر، يا اما تحطو في الفينيتر كامله ولا في الفريم. هنا من هنا لقدام نبداو خدامين غير بالفريم، وغنعطيوه كاين عنده حتى هو لي زوبسيون ديالو، كاين تقدر دير ليه لا كولور فين بغيتي يكون اكسيتيرا. دونك هنا غادي نزيدوا واحد اللابل في الكود ديالنا اللي قبل. دونك لابل غادي نجي انا مثلا هنا غنكريي واحد اللابل غنسميه L1. داكوغ. اي اش غادي ندير ليه لابل؟ بيان سور فاش غنديكلاري L1 راه يولي لابل كياخذ حتى هو البلاصه فين غادي يكون اي تكست ديالو. واش مثلا يوزر نيم ولا شي حاجه، انا هنا غندير ليه نمبر 1 وفي الباك غنحطو في ليفت. دونك هنا غادي نجي ندير L1 ايغال لابل. داكوغ. اي اونتر بارونتيز غادي نحطو في
my frame. Et après, on dit le virgule. Et bien sûr, c'est texte اللي غادي يكون فيه. Donc هنا غندير number 1. Et ما تنساوش ديما اي حاجه كتبغي الباك. دونك L1 باك et غادي نعطيه مثلا السايد غندير ليه باردون سايد غندير له left. Alors, ah oui, pardon, left majuscule. Voilà. Donc, هنا number 1 جاني في السايد الاخر ديال الفريم ديالي. وكل شيء الا لاحظتوا كل شيء il dépend انني قلت ماي فريم خاصو يكون لتحت. اجيو نجربوا ندير واحد القضيه. غادي نحيد الباتن هنا اي غندير ران. شوفوا الفرق اوتوماتيكمون مشى لي هذاك الشيء الفوق حيت انا هنا ما بريسيزيتش. دونك الا حيدنا السايد فين بغيناه يكون غادي يمشي فين حطينا. دونك فوالا هنا هادو هما لي لين اللي غادي نزيدو. دونك الا بغينا انا نصيفطهم لكم ملي كنبغيو نخدموا ان لابيل كنديرو كيديكلارا بحال هكا. فوالا نصيفطو لكم. داكور. دابا غادي نشوفوا قلنا دابا حنا غادي بشويه بشويه كنخدموا في داكشي اللي خصنا في الكالكولاتريس ديالنا. دابا هنا قلنا لابل وكيف ما قلتي لي قبيله لابل يعني تكست ديال داكشي ديال الحاجه اللي غادي ندخلوها. يعني هنا خصنا انتري. الانتري هي واحد الويدجيت اللي كتخلينا ناكسبتيو سينجل لاين. يعني كنقدروا نكتبوا فيها غير اون سول لين واحد اي كيجي فروم ا يوزر بيان سور. اي حتى هي بيان سور نفس الطريقه كنعطيوها سميه كنعطيو الانتري اي كنعزلوا البلاصه فين غادا دار. اي بيان سور كيكونوا لي زوبسيون ديالها اللي حتى هما واش بغينا باغ اكزومبل هذاك التيست اللي يتكتب يكون جو سي با مثلا يتكتب فورسيمون اون غرا ولا شي حاجه. دونك كيكونوا لي زوبسيون ديالها. وبيان سور حتى داك ليسباس فين غادي نكتبوا كنقدروا نلعبوا به كيف بغينا. مثلا بغينا كبير بغينا صغير بغينا في اليمين بغينا في اليسار اكسيتيرا. دونك هنا غادي نجي نرجع الكود ديالي داكوغ. وتحت من الليبل ديالي غادي ندير entry. دونك غنسميها حتى هي E1 ايغال entry داكوغ. وغادي نجي ندير مثلا هنا ماي بغيتو تا هو في الفريم. دونك ماي فريم داكوغ. اي غادي نجي ندير تكست. ما غاديش ياخذ بيان سور ان تكست حيت ما بغيتوش يكون عامر بشي حاجه. دونك اشنو الحاجه اللي بقات ليا هي غادي باردون هي خاصني نعطيه شحال الطول ديالو شحال بغيت هذيك الزون عندي فين نكتب. دونك غندير بي دي اللي هي مثلا 5 بيكسل اي بيان سور 1.pack. ما نساوش الباك. فوالا دونك هنا الا لاحظتوا ها هي بانت ليا البلاصه فين نقدر ندخل نمبر 1. غنصيفط لكم هاد لابارتي. واش كاين شي سؤال بور لازم؟ واش هاد الشيء مفهوم ولا كاين شي حاجه ما بيناش دابا؟ عفاك هذيك BD qu'est-ce que ça veut dire exactement؟ هي هاد شحال بغيتي في هاد الزون هادي شحال بغيتيها تكون بحال شحال بغيتيها تكون قداش. d'accord. Donc voilà. Bien sûr, t'es pas obligé de la mettre. Donc voilà. هنا دابا هنا عندنا
عندنا البوطون عندنا اللابيل عندنا الانتري وعندنا بيان سور الفريم ديالنا. دونك الحاجه الجايه اللي غنحاولوا نعرفوا هي دابا حنا كما قلنا باغي نديرو كالكولاتريس. دابا مثلا كالكولاتريس غادي نجي انا باغي نكتب النمبر هنايا بغيت نكتبو هنا حيت قبيله بلاتي الا عاود نرجع هنا دابا انا وركت على كالكوليت. شوفوا معايا وركت على كالكوليت شنو كيوقع كيطلب ليا لو نومبر هنايا في الكونسول يعني مازال كيخدم ليا بداك السي ديال سي ان بروغرام عادي ما كيخدمش ليا في الانترفاس كيخدم ليا هنا. دابا انا كندخل النمبر وبغيت ناخذو من هاد البلاصه بغيت ناخذو من هاد الزون ما بغيتش ناخذو من هنايا. اشنو خصني نبدل؟ شكون يقدر يقول لي شنو خصني ندير؟ دابا هنا فاش كنوريك على كالكوليت يعني فاش كنكزيكوتي هاد لا فونكسيون فاش كنكزيكوتي هاد لا فونكسيون اللي هنا شنو كيوقع؟ كياخذ ليا هو حيت هنا جي دوموندي انا لا فاريابل ان ليوتيليزاتور يدخلها. دونك هنا شنو خاصني ندير؟ خاصني ناخذها من هاد الانتري خاصني ناخذها من هاد الزون. دونك كيفاش نقدر ندير هاد القضيه؟ غادي نبدل اشنو؟ غادي نحيد هاد الأ والبي ياك داكوغ وغادي نجي ندير مثلا هنا نسمي result equals غندير int. شوفوا معنا انا منين بغيت ناخذ نمبر 1 بغيت ناخذو من الانتري شنو سميتو e1 دونك غندير e1 بوين get. هاد لا فونكسيون get اشنو كدير؟ كتاخذ لينا هذاك لوبجي ولا هذيك لا فالور اللي كاينه تما باردون. والانت علاش درتها؟ حيت هذا في الاول كيكون تكست كيكون هو كيعتبرو تكست دونك خصني ضروري نبريسيزي ليه بلي بغيتو سو فورم دان نونتي. ابري غنجي ندير بلاس هنا عندي اشنو المشكل اللي عندي؟ ما عنديش بلاصه ديال تو نمبرز عندي بلاصه ديال نمبر واحد. سكيفي خاصني شنو ندير؟ افوتر افي شنو خصني ندير دابا؟ شنو خصني نزيد؟ شنو خصني نزيد باش نقدر نكتب نمبر 2؟ شكون يقدر يقول لي؟ خاصني نعاود ندوموندي وي سلمى. كيفاش نقدر نعاود ندوموندي؟ انا كيفاش دومونديت في الاول اشنو كرييت؟ دابا انا هنا كرييت باش ندير نمبر 1 الا بغيت نكريي باش ندير نمبر 2 شنو خصني نعاود؟ شنو هما اللي تقريبا غادي نعاود؟ شكون يقدر يقول لي غير شنو هما اونتر كيل لين اي كيل لين غادي نعاود؟ اكزاكتومون il faut créer E2 خاصني نعاود نكري انتري وخاصني نعاود نكري حتى لابل حيت هنا اللابل كيقول نمبر 1 خاصني لابل ديال نمبر 2. دونك هنا شوف شنو غندير تو سامبلومون غنشد هاد لي كود هادو تاك وغادي نحطهم هنايا. دونك غادي نسمي هذه L2 خاصني نرد البال معنا درت كوبي كولي غنسمي هذه L2 غنسمي هذه L2 وغنسمي هذه E2 وغنسمي هذه حتى هي E2. دونك هنا عندي تستخدم مع نمبر 1 ما ترجع نمبر 2. هذه خصها هي تبدل بيان سور خصها تولي نمبر 2. فوالا دونك هنا غادي ندير خاصني دونك دابا هنا غادي ندير انت بلاس يعني اشنو غنزيد على هذاك النمبر 1 غنزيد عليه e2.get يعني خذ ليا هذاك الشيء اللي غادي ياخذ ليا من نمبر 2. اجي نجربوا. دونك فوالا هنا ولا عندي نمبر 1 نمبر 2 هنا باردون باغ كونطخ هنا خصني نبدل هذه درت من ليفت هنا غنديرو رايت باش يبان شويه اورغانيزي. Voilà, il reste un peu le problème ديال frame. Donc مثلا انا نجي هنا ندير نمبر 1 غندير 5 وغنجي ندير هنا 5 غندير calculate ما عطانيش علاش tout simplement parce que j'ai pas mis print. Donc غندير print et غندير results. Donc je vais exécuter encore le programme
et je vais faire 5 2 8 et هنا شوفوا فوالا ها هو عطاني الريزولتا هنا 7. شنو المشكل اللي مازال عندي في الانترفاس؟ شكون يقدر يقول لي دابا شنو المشكل اللي مازال عندي؟ دابا انا كنقدر ندخل لي خاص الريزولتا ديال لا صوت تبان لينا في الانترفاس. اكزاكتومون خاص الريزولتا تبان لينا في الانترفاس. انا ما بقيتش بغيت نخدم بهاد لابارتي كاع، وليت كلشي بغيت يبان ليا في الانترفاس. دونك كيفاش غندير هاد القضيه؟ كاين بزاف ديال لي زاسوس نقدروا نديروها سو فورم تكست، نقدروا نديروها زعما بحال تبان لينا ديريكتومون نديروا واحد الشون هنا سميتو ريزولت نحطوها. مي باش نشوفوا حوايج اخرين انا زلت انني نوريها لكم سو فورم ديال مسج بوكس. شكون يقدر يقول لي مسج بوكس اشنا هو؟ عطيني شي اكزومبل ديال مسج بوكس كنشوفوه في البيسي ولا شي اكزومبل ديال المسج بوكس، شي حاجه كنشوفوها بارفو في البيسي ولا شي حاجه هي كتسمى مسج بوكس. شي ايديا؟ دونك مسج بوكس هو مثلا فاش كيوقع لينا شي بوغ في البيسي وكيطلع لينا واحد الميساج فيه اليرت، هذا كيتسمى مسج بوكس. يعني كيطلع لك واحد الميساج فوق لا فينيتر ديالك كيعطيك شي انفورماسيون، كيقول لك راه كاين شي ايرور، كاين شي حاجه. دونك حنا غادي نحاولوا نبينوا الريزولتا بهذا الشكل غير باش نعرفوا باللي راه كاينه حتى هاد لوبسيون. دونك هنا اشنو غادي ندير؟ غادي نجي اي غادي نكريي، غادي خاصني امبورتي المسج بوكس، حيت هذا كيبقى ما كيجيش مع كاع داكشي اللي كيجي مع تيكينتر. هادشي علاش هنا اللي شفتو كاينه زدنا import tkinter.messageBox. دونك import tkinter. لامبورطاسيون ديما كدير هي الاولى، يعني لي لين الاولين ما يمكنش ديرها message box. Voilà. Et دابا هنا au lieu de faire print غنحيد print. شنو غادي ندير؟ غندير tkinter point message box. d'accord. et هنا غندير show info. show info يعني غادي نبين واحد لانفورماسيون، حيت كاينه اليرت، كاين بزاف ديال لي تيب ديال هذوك المسج بوكس. كاين حيت بارفو في البيسي كيطلع لك شي مسج بوكس فورم دون اليرت، عندك شي بروبليم في البيسي، ولا بارفو كيعطيك غير شي انفورماسيون، مثلا مثلا ميزاجور اي فيت ولا شي حاجه. دونك هادشي علاش حنا نديرو بوين show info. شنو هي الانفو اللي بغينا نبينو حنايا؟ هي results. d'accord. دونك هاد answer هي السميه اللي كتبان لينا في المسج بوكس اي غادي نبين results. دونك هنا غادي ندير run اي عندي 5 2 et voilà c'est le résultat. ها هو كيبان لينا هنا. des questions pour l'instant? S'il te plaît, tu peux nous envoyer le code هذا في chat. Bien sûr, là bien sûr, غادي نصيفط لكم لو كود. دابا قبل ما نساليو جو سوي ديزولي باسكو شويه فت لكم الوقت. قبل ما نساليو غادي نقول لكم نورمالمون لو تشالنج اللي خاص يدار. دابا حنا درنا اوبيراسيون واحده اللي هي السام. اشنو خصنا نديرو اخر؟ خاصنا بحال غنبقاو غير ندوبليكيو هذا الكود بوغ افوار واحد الكالكولاتريس فيها 4 ديال لي زوبيراتور. وحده كدير لنا السام، وحده كدير لنا ديفيزيون، سوستراكسيون، المهم لي 4 اوبيراسيون. شكون يقدر يقول لي شنو خصنا نزيدو هنا؟ دابا عندي انا لا فونكسيون اللي كدير السام، دونك شنو خصني ندير؟ En fait, on va faire copier-coller ou غادي نبدل غير لوبيراتور اكزاكتومون. دونك هنا شوفوا شنو غادي ندير. غادي نجي غادي ندير بحال هكا، غندير 4 ديال لي فونكسيون خصهم يتكرياو. دونك هنا درت ليهم 4. هذه غنسميها مثلا ديفيزيون، هذه غنسميها
soustraction ندير لها غير سوس وهذه نسميها multiplication نسميها note هنا نبدل لوبيراتور دونك هذا بلس هذا ندير لي ديفيزيون هذا ندير له موان وهذا ندير له ستار بور لا مولتيبليكاسيون اشنو مازال خاص اخر دابا انا عندي لي فونكسيون ولكن اش من فونكسيون غتخدم لي دابا انا في هذا الانترفاس اللي عندي شحال من بوسيبيليتي عندي ندير شحال من بوسيبيليتي ندير شنو المشكل اللي كاين هنا دابا هو انني فاش نكزيكوتي البروغرام عندي بوطون وحده هذاك البوطون شنو كيدير شنو يقدر يقول لي شنو كيدير هذاك البوطون كيدير لا سوم اكزاكتومون دابا عندي انا بوطون واحد هذا هو المشكل الوحيد اللي عندي هو انا عندي بوطون واحد شنو خصني ندير خاصني نكري 3 ديال لي بوطون اخرين دونك غادي نجي هنا كوبيي تاك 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 انا ولاو عندي 4 ديال لي بوطون هذه نسميها بي 2 بي 2 فوالا بي 3 الباك هو بي 3 وهذه بي 4 والباك حتى هو بي 4 شكون يقدر يقول لي دابا شنو مازال باقي لي حاجه واحده خصني نبدلها شنو هي في البوطون دابا في هاد لي بوطون جداد اللي زدت خاصني بيان سور نبدل التكست بعدا ما خصوش يبقى وي نموديفيو لي فونكسيون وسط لي بوطون اكزاكتومون برافو سوبر خاصنا هذيك لا كوموند ما تبقاش ديما سام دابا مثلا هنا هذا نسميه بلاس لا كوموند هي سام هذه ديفيزيون غندير لها مثلا غير السين ديالها وغادي ناخذ الكوموند غتولي هي ديف داكوغ ابري هذه مثلا ندير لها موان وغتولي الكوموند هي شنو سميتها انا سميتها سوس داكوغ اي بقات ليا الملتيبليكاسيون ندير لها مثلا اكس و باردون وغادي نسميها مالت داكوغ فوالا دونك غندير ران هنا شوفوا شنو ولا عندي انا نعطيكم مثال مثلا درت 5 درت 2 غنوريك على ديفيزيون عطاني 2.5 فوالا سا مارش الا درت 8 ودرت المهم 2 درت فوا سي 16 درت بلاس سي 10 درت موان سي 6 دونك هنا ولا عندي la possibilité de faire les 4 opérations. واش مفهوم واش كاين شي سؤال انا غنصيفط لكم هاد لو كود واش ولكن الا كان شي سؤال شي حاجه ما مفهوماش مزيان شي حاجه بغيتو تعرفوها voilà ها هو لو كود دونك je pense que il n'y a pas de questions so far avec un grand plaisir donc voilà je pense que cette la séance وصلت la fin ديالها تقدروا bien sûr les ressources ce sont partout تقدروا تقلبوا على تركزوا بعد على تيكينتر حيت هي كما قلنا في الاول هي البازيك هي لا بلو سامبل غادي تعاونكم بزاف حنا دابا حاولنا غير نبينوا كيفاش ان كاين هذيك لا بوسيبيليتي ديال انك تكري انترفاس وهذا راه ماشي صعيبه بزاف بيان سور كتبقى الخدمه ديال انك تقاد حيت هنا مثلا نمبر 1 نمبر 2 باينه ما مقاداش دونك هذا الشيء مالوغوزمون ما عندناش الوقت الكافي باش نديروه كامل دونك فوالا كنتمنى ان تكونوا استفدتوا معنا اليوم الا كان ممكن وصلكم واحد لو لين دابا في ديسكوسيون سي باش تعطيو لافي ديالكم على هاد لا سيسيون الا كان ممكن تدخلوا له وتعمروا هذاك لو فورمولير سا نو فرا بليزير شكرا بزاف حيت كنتوا معنا اليوم اي ان شاء الله نشوفوا قريب اي بيان سور الا كان عندكم شي تساؤل اخر ولا شي ملاحظه تقدروا تقولوها لي دابا
Donc, merci à vous. ما تنساوش إلا كان possible تاخدوا شوية من وقتكم باش تعملوا هذاك le formulaire. Ça nous aide à voir واش كان الوركشوب pardon مزيان ولا لا. Et l'avis ديالكم bien sûr nous intéresse. Voilà, c'était tout pour moi, faire le workshop. It was a pleasure. Merci beaucoup à l'interaction d'Yelkoum et à la prochaine. Bonne soirée. Merci beaucoup pour les explications, c'était trop clair. Allah yajzik bekhair. C'est très gentil. Merci beaucoup. Merci à vous. Merci à vous.